السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. مرحبا بكم معايا مرة اخرى في القناة ديالي، قناة خديجة لتعليم الرضا مبتدئات. هذا الدرس يعني راه ماشي سي درس اللي هو زعما راه مغير، ولكن صراحة اللي هو درس مفيد اللي يلاه بادين انه يتعلموا، يعني كيتعلموا الرنده. مهم هادو اللوازم ديال الرنده كما كتشوفوا. كيف ما كتعرفوا انه كل حاجة عندها اللوازم ديالها، يعني كما كان اللوازم عند يعني التعليم، الفصاله، الطرز، الخياطة، يعني اللي كيخيطوا، اللي كيفصلوا، التنبات، كل حاجة عندها اللوازم ديالها. الرنده حتى هي راه عندها اللوازم ديالها، يعني بغيتي تبداي راه ضروري تبداي بهادو. هادو هما الاساسيات خص يكونوا عندك، يعني ضروري يكونوا عندك في يعني يكونوا موجودين باش الا بغيتي تبداي. هادو البنات راه الاغلبية ديال الناس، يعني كل واحد شنو كيقول ليه. هذا صبره، حنا كنقولوا ليه في البلاصة اللي كاينين فيها الصبرة، كاين اللي كيقولوا ليه الحرير، يعني كل واحد اشنو كيقول ليه. هادو البرا، يعني البراوات البنات كناخذوهم هكا باكية راه باينين. هذا المقص وهذا الخيط ديال التنبال يعني كنبلو به، يعني راه ضروري. هذا السنتيم، يعني هادو راه هما اساسيات الرنده، يعني ضروري يكون عندك واحد، وتكون عندك واحد المخيطه تكون صغيرة، يعني تكون مخيطه صغيرة. كديريها غير في الدار، كتقديها غير في الدار وكتعمريها انت بشي حاجة. المهم تكون بحال المخدة ديالنا اللي يعني المخدة عادية، ولكن هذه كتكون صغيرة وتكون طويلة شوية. وحيت علاش هي اللي فاش يلاه كتبداي، ملي كتخدمي، يعني راك خصك، المهم كل واحد يعني كيفاش، كاين اللي كيخدم على المخدة تكون كبيرة، كاين اللي كيرتاح في المخدة تكون صغيرة، يعني كل واحد فاش كيرتاح. المهم انت كل وحده انها تشوف الحاجة اللي كترتاح فيها. المخدة صغيرة وجوج تواب انه كناخذوهم ونقسموهم، يعني يكونوا تواب صغار نقسموهم ونبلوهم ونبداو عليهم الخدمة. هادو البنات الخيط ديال الخيط الصبرة انه كنبرمو على 3 الشعرات، يعني عاوتاني راه كنقول كل واحد كيفاش كيخدم. المهم انه الخدمة اللي كنخدمو حنايا كنخدموها ب3 الشعرات، كاين اللي كيخدم على 4، كاين اللي كيخدم على 2. جوج كتجي يعني رقيقه بزاف، كنخدمو بها فاش كنكونوا مثلا يعني مدربين وكنخدموا للناس اللي بغات انها طلبات انها تكون الخدمة رقيقه، كنستعملوا كنبرمو الخيط على 2. الا كانت الخدمة يعني عادية، السيدة ما طلباتش لي كانها تكون رقيقه ولا سميتو، كنخدمو على 3، كتجي الخدمة ديالو زوينة. على 4 كتجي الخدمة غليظة بزاف، يعني كنبرمو الخيط على 3. هذه الباكيه ديال البراوات، البرا انه كتمشي لعند مول يعني اللوازم ديال الرانطه، كطلبي ليه البرا ديال يعني الباكيه ديال البرا، كيقول لك كتقولي ليه البرا ديال الرانطه، كتكون البرا ديال يعني ديال 5، يعني اللوازم الرانطه العادية كنخدمو يا 5 يا 6، هذه 6، ولكن الصراحة انا كاع ما خدمت بيها لان ما كنرتاحش فيها، كنخدم غير ديال 7. المهم انا هادو كنهضر على المبتدئات. 5 كتجي غليظة بزاف. ملي كتبغي انك تخدمي بالعقيق كتقولي ليه يعطيك النمرة اللي غادي يجيك مع العقيق اللي خديتي. كاين نمره 11 اللي كتكون ديال العقيق، نمره 12، نمره 10، هادوك اللي كنخدموا بهم العقيق. اما 7 كاين بعض المرات كنتلاقاو مع نمره 7 كتكون رقيقه كدوز لينا العقيق، كاين بعض المرات كنتلاقاو معاها غليظة، يعني ما كدوزش لينا العقيق، يعني كنضطروا اننا نخدموا ب 11 ولا 12. المهم يلاه يعني بادين غتطلبوا يا 5 يا 6، نمره 5 ولا 6. ملي غتخدموا بالعقيق عاد غادي تخدموا بدوك النمرة اللي هي 11 و10 و12. هذا المقص البنات راه كلشي عارفينه، والخيط ديال التنبال يعني راه كلشي كيعرفو، والسنتيم راه ضروري، يعني السنتيم راه ضروري كنعبروا به يعني كنعبروا به داكشي اللي كان. يعني اللي غادي نخدموا ان شاء الله ملي تكونوا يعني تعلمتوا ان شاء الله. المهم هادو هما اللوازم ديال الرنده، يعني ماشي شي حاجة اللي هي كثيرة. المهم هادو هما اللوازم. نتمنى ان الفيديو يعجبكم وتستافدوا منه ان شاء الله. الى فيديو اخر ان شاء الله. ما تنسوش الاشتراك و like الفيديو الى عجبكم، وشي تعليق لما لا، فضلا وليس امرا. وشكرا، الى فيديو اخر ان شاء الله.